راح يم السيارة، والله رحت يم السيارة. شلونش خال؟ شلون صحتك؟ الله يخليك. كل عام وانت بألف خير. الله يعطيك الصحة والعافية. الله يخليك. راح تقتلنا انا ورا يمكن. مالت السيارة مالتهم. بس تغزيني عليك الله تغزيني. شلونك خالة؟ مستحيل. ها. مستحيل، بنات يحبوك. الله يخليك. شلونك؟ الله يحفظك، الله يسلمك. متابعينك احنا. فدوى اروح لك. وش قد شوف، انا من زمان متابعتك. ايه. كنت اتمنى توصل للعالميه. الله يخليك. هسه اذا قلت البنات يتخبرون، تقبل اصور؟ يلا يلا، عادي عادي، لا عادي عادي. كل عام وانت بخير ابو خضر. لينا دخان. شلونك انت؟ شلونكم زينين؟ مو انا ما اشوف من بعيد، بس من صوته عرفته. مو اخويا قبل ما يطلع للحين؟ ايه، يشبهك صحيح، بس هو ما تدري انت، يعني انا من زمان، قبل سنين، من اول يعني ما شفنا ندعي له بالعالميه. والله اتشرف اتشرف، شكرا لك. والله العظيم. والله فدوى لعينك، الله يحفظك. يعني والله انت تستحق. الله يخليك. بس بلدنا ما يقدر. الحمد لله. ان شاء الله توصل. فدوى اروح لك. توصل توصل. ان شاء الله، الله يخليك. راح اروح اقول للبنات يا سيدي. يلا. هذا؟ ايه ايه، ويا كان لعبه راح ترزني لما. هوبا ونه. انا شغلتي شباب اعطل منها، يعني من احد.